هذا واحد من فاس ركب في طاكسي وقال له بشحال ديني كورسا الرباط؟ قال له مول الطاكسي 500 درهم. قال له ماشي مشكل démarre. وفي الطريق كان داير واحد الكارطونه فوق رجليه، ومن بعد جبد التليفون ودار راسو كيهضر مع مرته، قال لها هاني جاي وجايب معايا 20 مليون في واحد الكارطونه ومع الذهب. ومول الطاكسي كان كيسمع فيه. المهم من يوصلوا عند شي مول الحانوت في الرباط قال له عافاك حطني نشري واحد القرعة ديال الماء ونجي. مول الطاكسي حبس والسيد خلى كارطونه في الطاكسي ودخل يشري واحد القرعة الماء، وملي خرج من الحانوت ما لقاش الطاكسي، يعني راه هرب بالكارطونه. والسيد عاود دخل من الحانوت وقال له عافاك اخويا عندك شي كارطونه خاوية؟ قال له مول الحانوت علاش؟ قال له بغيت غدا نرجع للفاس.